برحمتك التي وسعت كل شيء، وبقوتك التي ظهرت بها كل شيء، وخضع له كل شيء، وذل لها كل شيء. وبجبروتك التي ولدت بها كل شيء، وبعزتك التي لا يقوم لها شيء، وبعظمتك التي ملأت كل شيء، وبسلطانك الذي على كل شيء، وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء، وبأسمائك التي ملأت أرسال كل شيء، وبعلمك الذي أحاط بكل شيء، وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء. يا نور يا قدوس، يا اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام، اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم، اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء، اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها، اللهم إني أتضرب إليك بذكرك وأستشفئ بك إلى نفسك، وأسألك بجودك أن تدني لي من قربك، وأن توزعني شكرا، وأن تلهمني ذكرا، اللهم إلا
أسألك سؤال غادئ متذلل خاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بجسمك راضيا طالعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من استهدى صوبته وأنزل بك عند الشدائد الحاجة وعون فيما عندك وغدته. اللهم أغنى سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك ووهر أمرك وغلب ظهرك وجرى قدوتك ولا يمكن الفرار من حكومة. اللهم لا أجد لذنوبي غفرا ولا لقبائحي سافرا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا. غيرك لا إله إلا أنت سبحانك ولم تنفسي ولم تنفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومن كان علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فاتح من البلاء لأبلت وكم من عطار وقيته وكم من مكروه سفعته وكم من ثناء جميل لستم أهلا له نشرت. اللهم أغنى بلائي وأفرق بي سوء حالي وقصر بي أعمالي وبعد بي أضلالي وحبسني عن نفعي
تكن أن لا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعجلي بالعقوبات على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عفوفا إلهي أسأله كشف ضري والنذر في أمري إلهي ومولاي إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم احترف فيه من سجين عدوي فغرني بما اهوى وأسعده على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعد أوامرك فلك الحمد وعلي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاء وألزم لي فيه حكمك وبلاؤك وقد أوصيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي منتظرا لازما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا
خيرا قبولك يا عذري، وإذ خالك إياي في سأتم من رحمتك. اللهم تقبل عذري وارحم شدة ذري وفكني من شد وصافي يا رب ارحم ضعف بدني ورق يا من بدأ خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبري لابتداء كرمك وصالح برك وصالح برك يا إلهي وسيدي وربي يا سيدي وردي أسراك يا مؤردي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك وأصغده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيته هيهات انت اكرم من ان تضيع من ربيته أو تبعد من أذنيت أو تشرد من آويت أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمت وليس شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك موضحا وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محببة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت
إلى أوطانهم تعبدك قائما، وأشارت باستغفارك مذعنا معك وولوا بك ولو أخبرنا بفولك عنك يا كريم يا رب. وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أنهم ذلك بلاء ومكر قليل مكتوب يسير بقاء قصير فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء فطول مدته ويدوم مقام ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض. يا سيدي فكيف وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين. يا إلهي وربي وسيدي يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أذج وأبكي لأليم العذاب وشدة أم لطول البلاء فلئن صيرتني في العقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك فصرفت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي وربي فهب لي يا إلهي وسيدي ومولاي وربي
فبرزوا على عذابك فكيف أصبرهم على صراطك وهبني فبرزوا على حر نارك فكيف أصبرهم عن النور إلى كرامتك أم كيف أسكنوا في النار ورجائي أصبر فبإذنك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن سرقتني ناصبا لأبجل إليك بين أهل هذا الجيج الآمنين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادين لك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين ويا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفصراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذوق فأنا أذى بها بمعصيته وحبس بين أصباطها بجرمه وجريرته وهو يزج إليك زجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك ورحمتك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فولك ورحمتك أم كيف تحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتغلغل بين أصباطها أم كيف يرجو فضلك في عتقه ملعان فستركه فيها
أيهار ما ذلك والنبشى ولا المعروف من فولك ولا مشبه لما عملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أخطأ لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وفديته من إخلاد معالديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كانت لأحد فيها مفرا ولا مقاما لكن لك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنسى جل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالأنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يفقهون إلهي وسيدي إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حسمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتهم أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الثورة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها كرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنتم أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفولك سترته وأن توفر حولي من كل خير تنزله أو إحسان تفضله أو بر تنشره أو رزق
سبقه أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رزقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بصبري وصعبتي يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم من صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك مأمورة وبخدمتك موصولة وأعمالي عندك مقبولة حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك فرمدا يا سيدي يا يوما إليه شكوت أحوالي يا رب يا رب يا رب غور على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أصلح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأذنو منك ذنوب المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرد ومن كادني فكد واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخفهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفولك إلا بفولك وجدلي بجودك وأصف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك
لهجة وقلبي بحبك مطيبة وملا علي بحسن إجابتك وأغلي عفوتي واغفر زلتي فإن لك بقيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وزمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نصبت وجهي وإليك يا رب مددت بيدي فبإذنك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولا تخفى من فولك وجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع العظام اغفر لمن لا يملكهم إلا الدعاء فإن لك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله وجاه وصلاحه البكاء يا سابق النعم يا دافع النقم يا نور المستوحشين في الظلم يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل به ما أنت أهله وصلى الله على رسوله محمد وآله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين.